نقول لك زوج كلمات. هذيك المعركة ديالكم تاع البطاطا والبنان انا ما عنديش معاها. انا عندي مغاربة يتبعوني، انا ما نجرحش انسان يشوفني، فهمتوا؟ انا ما نجرحش اي انسان. Je n'insulte personne. انا انسانه طيبه، هكذا تربيت، هكذا كبرت في الجزائر القديمة. كنا هكذا، on respectait tout le monde, on aime tout le monde. اللي يحبنا نحبوه. انا ils m'ont rien fait pour que je les insulte. J'ai soutenu le Maroc jusqu'à la dernière minute. Je les soutiendrai toujours. بلاد عربية شقيقة، ما شفتش منهم أنا العيب. اللي عنده مشكل يروح، فهمتوني؟ يروح. أنا جزائرية ونموت على، أفتخر بجزائريتي حتى النخاع، حتى النخاع. تعرفوا شو حتى النخاع؟ النخاع، النخاع. نفتخر بالجزائرية ديالي. Je suis algérienne and I'm proud. الصحراء غربية مغربية، ما غاديش نديها في قبري. المغرب ناس ملاح، ماشي ناس ملاح ما يحينش يدخلوا معايا في قبري. تحترمني نحترمك. انا نمشي بالعقيدة هذه، كما تراني اراك، كما تعاملني نعاملك. رحت لبلادهم ما شفت الا الحب والطيبه، نعطيهم الحب والطيبه. كون شفت منهم حاجة واحدة اخرى نعطيهم حاجة واحدة اخرى. مشاكلكم خليهم عندكم. أهو كل انسان حر. انا influenceuse، مانيش انسانه politique، ما عنديش مع ال politique. نحب الناس الكل، تقادرني نقادر. تونس بلادي، الجزائر تاج راسي، المغرب ثاني بلادي، موريتانيا بلادي، انا كاع بلداني، ليبيا بلادي. ما عنديش انا ما علاش ما arrêtez، arrêtez، arrêtez. واش ربحتو؟ ربحت القدر تاعي، ربحت الملاحة تاعي، ربحت بلاد كي نروح ليها يحطوني فوق راسهم، ربحت le respect، voilà، ربحت le nom تاع influenceuse، parce que قد ما عندي متابعين تاع الجزائر عندي متابعين تاع المغرب، وما نحبلتش على النار، لا واحد يوجع لي راسي لا والو. انا جاية نضحك ونلم الدراهم، parce que كون ما كانش الفلوس في السوشيال ميديا انا ما رانيش هنا. انا ما تشوفوا، ما يصح لكمش كاع وجهي تشوفوه كون ما كانش هذو. واش نحب انا؟ باش نضحك، نحي على قلبي ونضرب الفليسات على قلبي ونجي مقاودة يا الحبيبة. ما نربح لك العيب ما تربحي لي العيب. نحب نرقد هانيه. لو ماكو فلوس ماكو ريبيكا، في فلوس في ريبيكا، ماكو فلوس ماكو ريبيكا، في فلوس في ريبيكا، ماكو فلوس ماكو ريبيكا. دايما ديريها هذه في بالك. Voilà، alors رفدي حكايتك وروحي. يلا، خصني غير ها مكياج زوين ومستف يا حبيبتي. Voilà، هذه la poubelle. يلا bye. كاينه حاجة بيضة في شعرك، وين؟ ايه ولا غير صح القطن اللي كنت نمسح به المكياج. اه c'est pas grave، c'est pas grave يا اختي. المهم وصلتوا لنصف النهائي، معليش مليح، راكم تهبلوا، معليش الحمد لله. المهم شاركتوا، راها لعبه، c'est pas، فهمتوني؟ راه غير لعبه. ربحت فرنسا كيف كيف، بحال بحال، c'est pareil. لا يا non، لا حبيبتي non.